أنا أسامة فياض، مسؤول مكتبة البرامج، مكتبة الحارة في مركز البرامج النسائية. احنا بدينا نعمل أفعال للأطفال الموجودين عندنا وأنشطة للتخفيف عنهم الضغوطات النفسية. طبعا احنا متواجدين، هذول الناس كلهم نازحين من الشمال وتواجدوا عندنا في مخيم دير البلح. مخيم دير البلح بيقع على البحر طول الليل، قصف بجوارهم البوارج البحرية على اتجاه منطقة دير البلح. فالأطفال هذول أصبح الحين في عندهم أمراض ومشاكل نفسية كبيرة. فتوجهنا مع مشروع الطوارئ مع اليونيسف على العمل مع من ضمننا الأطفال النازحين اللي موجودين داخل هذا المكان، هو من نادي خدمات دير البلح ومركز البرامج النسائية مكتبة الحارة. وبنتوجه كل يوم على المدارس حتى نقوم ببعض الأنشطة مع الأطفال للتخفيف عنهم من الضغوطات النفسية. وبنطالب الجميع انه يعمل على حمايه هاي الاطفال والتخفيف عنهم. واحنا بنتمنى من الجميع انه يكون في مساحه امنه في كل مدرسه حتى نخفف على الاطفال والضغوطات النفسيه المتواجده. وان شاء الله بيتم في جميع المدارس العمل عليه. وهالوقت احنا طالعين فرقنا تتوجه للمدارس علشان يتم فيها عمل انشطه ترفيهيه وتخفيف نفسي للاطفال في المدارس. وشكرا. الوضع الحالي استثنائي لانه دائما يوجد قصف مستمر على المنطقه هاي، فاحنا بنضطر نعمل مع الاطفال هاي واهاليهم انشطه للتخفيف عنهم الضغوطات اللي بيواجهوها طول الليل من قصف من الطائرات والبوارج الحربيه. فهي الاطفال دائما عرضه لانتكاسات نفسيه مستمره. أنا اسمي سلاخة فياض، عمري 11، بلدة كراتية. أنا ساكنة في عند نادي خدمة دير البلح. أنا نازحة، وهم الجميع هنا نازحون ويلعبون في المخيمات والمؤسسة مع مؤسسة سامر ويوسف. وسوف احنا نفسنا شعورنا حلو طبعا الشعور، وإن شاء الله